بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لتحيا القلوب وتزدان بذكر الرحمن سبحانه وتعالى، والمؤمن لا يمل من ذكر الله ولا من هذه المجالس التي يتولاها الله عز وجل بحفظه ويرعاها بولايته، وإن هذا لهو رفعة للمؤمن، رزقنا الله وإياكم ذلك. قصة نجاة، وإن الإنسان في هذه الحياة ليمر بظروف وبأقدار من الله جل جلاله يكتبها ويكتب له فيها النجاة لتكون آية وعبرة. قصة نجاة مع الشيخ حمود الشامان، المتفرغ والمتخرج من كلية الدعوة والداعية المعروف، الذي أسأل الله جل جلاله أن يسدد منه القول والعمل، وأن يجعل ما يطرحه لنا آية وعبرة رفعة لنا وله. أترك المجال لصاحبه، فليتفضل الشيخ مشكورا ماجورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة، نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي الله هذه الوجوه التي أسأل الله جلت قدرته أن يبيض وجهي ووجوهكم يوم نلقاه، وأن يجمعنا وإياكم بنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الفردوس الأعلى، وأن يسقينا وإياكم من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. إخوتي في الله، محاضرتي بعنوان قصة نجاة. تلك القصة التي عايشتها بنفسي، لا أقول رواها لي فلان عن فلان، ففي القصص دروس وعبر وآيات لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. في القصص حياة للقلوب. يقول الله تبارك وتعالى: فاقصص القصص لعلهم يتذكرون، لعلهم يتفكرون، لعلهم يتدبرون. ففي القصص حياة للقلوب. فهذه القصة عايشت أحداثها لحظة بلحظة، أفراحها وأحزانها استمرت ساعات طوال في حياتنا. هذه الرحلة رحلة عبارة السلام. قصدت السفر إلى مصر الشقيقة لعمل، وكنت على عجلة من أمري. كان فصل الشتاء، شهر محرم 27 و400 وألف للهجرة، بداية عطلة الربيع، منتصف العام الدراسي. أردت أن أسافر إلى مصر لأقضي عمل وأعود بسرعة لأطفالي وأبنائي لأقضي معهم بعض الأجازة. الإجازة أسبوع واحد، ولكني لم أستقر على وسيلة من وسائل السفر. أسافر بالطائرة أم أسافر بالسفينة أو باللانش السريع عن طريق الأردن أم محافظة ضباء مباشرة إلى مصر؟ على أي وسيلة؟ لم أستقر على وسيلة من الوسائل. أشعر بضيق يلاحقني، أشعر بضيق في صدري. أتعوذ من الشيطان، ألوذ بذكر الله سبحانه وتعالى، أنفث عن يساري
لعل الله أن يذهب عني هذا الضيق، كأني أتنسم من ثقب إبرة، أحاول أمسك نفسي حتى لا أغضب من هذا الضيق الذي يلاحقني. بدأت العطلة يوم الأربعاء، انتهى الدوام، صليت العشاء ومررت أمام مكتب للسفريات فعرجت عليه. دخلت المكتب سألته عن رحلة إلى مصر، قال: يا شيخ بدأت العطلة والرحلات كلها ممتلئة. هممت بالخروج، لكن الموظف: يا شيخ بعد نصف ساعة من الآن تنطلق 3 باصات إلى العقبة بالأردن، وغدا تركب بعد صلاة الظهر إلى مصر. غدا بعد نصف ساعة. قلت له: أستشير. أخرجت هاتفي من جيبي، فلا بد للإنسان أيها الإخوة إذا أقدم على شيء أن يستشير وأن يستخير، فقد كان الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم يعلم أصحابه حديث الاستخارة كما يعلمهم الآية من كتاب الله. إذا أراد الإنسان أن يقدم على شيء أيا كان، شراء أرض أو بيت أو سيارة أو أن يتزوج أو أن يتقدم إلى وظيفة أو إلى جامعة أو إلى غير ذلك، أو أن يشتري ثوبا أو أن يخيط حذاء أو أي شيء، أن يستخير. كان الصحابة يستخير الواحد منهم في شراك نعله، في أن يخيط شراك نعله. كان الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم يعلمهم حديث الاستخارة كما يعلمهم الآية من كتاب الله. يصلي ركعتين من غير الفريضة ثم يدعو بدعاء الاستخارة: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. ثم يسمي الأمر الذي يريد أن يقدم عليه: اللهم إن كان هذا الأمر خيرا لي في ديني أو عاجل أمري وآجله فيسره لي ويسرني له، وإن كان هذا الأمر شر لي في ديني أو عاجل أمري وآجله، ويسمي هذا الأمر الذي يريد أن يقدم عليه: وإن كان هذا الأمر شر لي في ديني أو عاجل أمري وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه، ثم اقسم لي الخير حيث شئت ثم رضني به. هذا هو حديث الاستخارة، ومن أراد أن يعرفه ويحفظه يجده في مظانه، نعم في كتيبات موجود. لا بد أن نعتني بهذا الحديث ونحفظه أبناءنا وبنياتنا وزوجاتنا. قلت للموظف: أستشير. أخرجت هاتفي من جيبي، اتصلت بأحد الإخوة: الآن بعد نصف ساعة تنطلق الباصات إلى الأردن ثم إلى مصر غدا. قال: ما لك ومال هذا الطريق يا شيخ، تعال مباشرة إلى محافظة ضباء وتركب قارب سريع مباشرة إلى مصر. خيرا يا أخي. شكرت الموظف وشكرت ذلك الصديق. قلت: أبيت هذه الليلة عند أهلي وأبنائي، وغدا أنطلق يوم الخميس 3 محرم. أصبحنا الخميس، انطلقت بسيارتي أطوي المسافة 200 كيلومتر إلى محافظة ضباء على البحر الأحمر. وصلت قبيل صلاة الظهر، أشعر بالضيق يلاحقني، ولكني أسلي نفسي، أنظر إلى الجبال التي مهدتها تلك الطرق بعد أن كان الآباء والأجداد يسيرون في تلك الطرق الوعرة. أسلي نفسي بذلك التاريخ الماضي لأهرب من هذا الضيق، ولكن لا فائدة. وصلت إلى ضباء، دخلت أحد المكاتب، سألت الموظف: هل لديكم قارب سريع ينطلق إلى مصر اليوم؟ قال: يا شيخ لا يوجد قارب سريع اليوم الخميس، لا يوجد قارب سريع، لا توجد إلا عبارة السلام 98. هذا هو اسمها، عبارة السلام 98. كم تأخذ هذه السفينة؟ قال: تأخذ من 8 إلى 12 ساعة
اللنش السريع يأخذ 3 ساعات. متى يأتي القارب السريع؟ قالوا غدا يا شيخ يوم الجمعة عصرا وينطلق 9 مساء. أنتظر إلى غدا، أنا على عجلة من أمري، أريد أن أقضي عملي وأعود بسرعة إلى أبنائي. خرجت، اتصلت بأحد الإخوة في الميناء، كلمته، أنا أريد السفر، هل يوجد قارب سريع؟ قال يا شيخ لا يوجد قارب سريع اليوم، لا توجد إلا عبارة السلام، وأنصحك ألا تركب فيها. سبحان الله يا أخي، أنا على عجلة من أمري، أنا قادم إليك، انطلقت بسيارتي إلى الميناء، المسافة 25 كيلو، تلك العبارة تتردد في ذهني، أنصحك ألا تسافر فيها، ألا تسافر فيها، ألا تسافر فيها، ولكني أريد أن أنجز عملي وأعود إلى أبنائي. انطلقت إليه وأنا في تلك الحالة إذ بالمؤذن ينادي لصلاة الظهر، فقطع علي تلك الأفكار، وقطعت تلك الأفكار وأصبحت أردد مع المؤذن: الله أكبر الله أكبر، حي على الصلاة حي على الفلاح. نعم، وصلت إلى الميناء، دخلت بوابة الميناء، الله أكبر، فوجئت بأعداد هائلة من البشر، أمواج بشرية جاءوا من كل حدب وصوب، امتلأت ساحة السفر بالمسافرين، وأيضا صالة السفر ممتلئة عن بكرة أبيها، رجال ونساء، شيب وشباب، أطفال صغار، عائلات يريدون أن يصلوا إلى أقاربهم. كان موسم الحج قد انتهى عما قريب، بعضهم قد أدى فريضة الحج، لأول مرة يشاهد البيت، لأول مرة يطوف بالبيت، لأول مرة يشرب من ماء زمزم، لأول مرة يقف بالمشاعر، لأول مرة يشاهد تلك الجموع التي استجابت لنداء الله الخالد على لسان الخليل إبراهيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. تلك المشاعر والأحاسيس، تلك المشاعر الإيمانية والأحاسيس تختلج في صدور أولئك، كل يريد منهم أن يركب أولا. أسر كاملة أبناءها معها، أطفال يركضون يحملون الأحاسيس والمشاعر في صدورهم، ويحملون الهدايا في حقائب يجرونها بأيديهم أو على أعناقهم يحملونها. عملوا في هذا البلاد، شباب عمل في هذا البلاد، جمع المال، يعد له والده ووالدته حفل العرس، يتصل بهم: أنا على الميناء، أنا قادم إليكم، سأصل فجرا إن شاء الله. كل يريد أن يركب أولا، آخرون أرادوا أن يقضوا شيء من العطلة في النزهة، وآخرون ذاهبون للعلاج، وغيرهم. شققت الطريق في وسط هذه الأمواج، اتصلت برفيقي، جاءني مسرعا، سلمت عليه، دخلت صالة السفر بصعوبة من الزحام، أخذت تذكرة، مكثت معهم قليلا، صليت الظهر والعصر جمعا وقصرا في صالة السفر. جموع غفيرة، كل يحمل همومه وأفكاره، كل له قصد قد عزمه في السفر، الله أعلم بالسرائر. في الساعة 5 انطلقنا إلى تلك السفينة بعد أن أتممنا الإجراءات. سفينة 8 طوابق، أكثر من 25 تريلا ابتلعتها تلك السفينة، وابتلعت أكثر من 40 سيارة خصوصي في جوفها محملة بالحقائب والأغراض الخاصة، سيارات عائلات كاملة ابتلعتها. دعونا دعاء الركوب كما علمنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ركبنا في تلك السفينة، تجمع الناس، تزاحموا، ابتلعت أكثر من 1500 نسمة في جوفها.
أسكنوني في كبينة مقابل كبينة الطبيب. جاءوا برجل من محافظة العلا بمنطقة تبوك وأسكنوه معي. سلمت عليه، ناقشته، تعرفت عليه، عرفته بنفسي. قلت له: لماذا تسافر إلى مصر؟ قال: يا شيخ، لأول مرة أسافر إلى مصر، لأول مرة أركب البحر. لماذا يا أخي؟ قال: يا شيخ، أنا عندي أبناء معاقين أبحث لهم عن علاج. ذهبت إلى جدة وإلى الرياض، بحثت في المستشفيات هناك لم أجد لهم علاج. ذهبت إلى الأردن المجاورة لأبحث لهم عن علاج ولكني لم أجد. وأخبروني أن هناك في مصر طبيب أريد أن أذهب إليه وأنا أحمل هذه التقارير. الله أكبر، جزاك الله خيرا يا أخي، إنك تجاهد من أجل هؤلاء. إنه حنان الأبوة الذي وضعه الله سبحانه وتعالى في صدور الآباء للأبناء. إنه يجاهد من أجل هؤلاء المعاقين، يريد أن يرى أبناءه وقد تعافوا، لأول مرة يركب السفينة، لأول مرة يسافر إلى مصر، لأول مرة يركب البحر من أجل هؤلاء الصغار. يريد أن يراهم قد شافاهم الله وعافاهم، يريد أن يراهم يركضون ويلعبون ويهرولون ككثير من الأبناء. إنه حنان الأبوة. جزاك الله خيرا يا أخي. انطلقنا إلى الخارج فالتقيت ب3 إخوة من القصيم سكنوا في الكبينة المجاورة لي. تعرفت عليهم وعرفتهم بنفسي. قلت لهم: إما أن تضيفوني أو أضيفكم، المسافة تطول. قالوا: خيرا يا أبا عامر. انطلق المؤذن يؤذن لصلاة المغرب. توجهنا إلى المكان، مكان أمام مكتب الاستعلام تجمع الناس فيه. رجل يؤذن. لما قدمت استبشروا، قدموني، صليت بهم المغرب والعشاء قصرا وجمعا، ثم تركنا المكان لغيرنا وبقيت الجماعة تتلو الأخرى، جماعة تتلو الأخرى، كلهم يؤدوا الصلاة حتى دخل وقت العشاء. ماذا يدل عليه هذا أيها الإخوة؟ إنما يدل على الإيمان والخيرية في قلوب هذه الأمة. أنا أشهد بذلك. نعم، بقيت الجماعة تلو الأخرى حتى جاء وقت العشاء. عدت إلى كبينتي أنا ورفيقي، إذ بهاتفه يرن، إذ بزوجته وأبناءه يتضاغون، أسمع أصواتهم، كل يريد أن يفوز بكلمة على الهاتف مع والده. أنهى المكالمة. قلت له: تعال نخرج نتنقل في السفينة نعرف مخارجها ومداخلها. تنقلت في السفينة، صعدت إلى الطابق 8، وجدت بعض الملاحين. قلت: هل امتلأت السفينة حتى هذا الطابق 8؟ قالوا: لم نتوقع هذا العدد الهائل. عدنا، تناولنا طعام العشاء وعدنا أنا ورفيقي إلى كبينتنا. انطلقت السفينة تمخض البحر، تبتعد عن اليابسة. 7:30 مساء، ليلة شاتية، ليلة مظلمة، بداية الشهر 3 محرم. انطلقت السفينة تمخض هذه الأمواج. الليل يسدل ستوره رويدا رويدا لتختفي اليابسة عنا. قلت لرفيقي: تعال نسترخي قليلا، استرخي على هذا السرير وأنا أسترخي هنا، المسافة تطول، نأخذ قسطا من الراحة. استرخينا، غفى رفيقي، ولكني لم أستطع أن أغفو من هذا الضيق الذي يلاحقني. قمت 9:30 أو 10 إلا ربع، أشعر بضيق شديد. خرجت
بهدوء حتى لا أزعج رفيقي. خرجت إلى الممر فإذا بالإخوة من القصيم واقفون: أين أنت يا أبا عامر؟ لقد صنعنا القهوة وبحثنا عنك. يقول أحدهم: طرقت عليك الباب بهذا الخاتم. خيرا يا إخوة، خيرها في غيرها إن شاء الله. لعلي كنت أتنقل في السفينة. ما هذه الأصوات وهذه اللجة التي أسمعها؟ أشاهد أناس يركضون يتحركون بسرعة. ما هذه الأصوات وهذه اللجة؟ قالوا: يا شيخ، يا أبا عامر، ألم تشم رائحة العطبة؟ أي عطبة هذه؟ العطبة هو احتراق القماش والدخان الذي يخرج منه، هذه العطبة. أي عطبة هذه؟ قالوا: يا شيخ، حريق في السفينة. حريق في السفينة. انطلقت من عندهم أبحث عن أحد أسأله. أجد بعض المسؤولين وبعض الملاحين يهرولون، بعض العاملين في الجوازات. أسأل لا يجيبك أحد. بعضهم يقول: بسيط الأمر، بسيط، شكمان يحترق. لم تجد إجابة من أحد. أحاول أن أستفسر ولكن لا فائدة. عدت إلى الإخوة، وقفت معهم، نظرت إليهم، قلت: يا إخوان، والله إنها الشهادة. كيف تقول يا أبا عامر؟ الشهادة؟ نعم، إنها الشهادة. ألم يخبر صلى الله عليه وآله وسلم أن الغريق شهيد، وأن الحريق شهيد، وأن المبطون شهيد، وأن من هدم عليه جدار شهيد؟ نعم يا إخوان، استبشروا. نظرت إلى أحدهم فإذا به ترتعد فرائصه. سبحان الله. نخاف من ماذا؟ نخاف من الموت؟ لا والذي بعث محمد صلى الله عليه وآله وسلم بالحق. الموت سيأتي. الموت مخلوق من مخلوقات الله، والحياة مخلوقة من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. يا إخوان، ألم نصلي العشاء في جماعة؟ قالوا: ماذا تقول يا أبا عامر؟ قلت: ألم نصلي العشاء في جماعة؟ ويقول الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى العشاء في جماعة فهو في ذمة الله حتى يصبح، ومن صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله حتى يمسي. فنحن نتقلب في ذمة الله صباحا ومساء، ليلا ونهارا، فلنحافظ على هذه الذمة ونؤدي الصلاة في جماعة. قلت لهم: أنا خاف الموت. لا والذي بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق، مهما تفر من الموت فإنه يلاقيك. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. الله أكبر. الإنسان يا إخوة يفر من شيء يأتي خلفه، كلما يستشعره يزداد هربا. كلما يستشعر الإنسان الشيء يفر مسرعا، ولكن الموت مهما تفر منه فإنه يأتيك من الأمام، فإن الملاقاة تكون من الأمام. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. يا أبا عامر، قلت: والله إنها الشهادة. أين الضيق الذي في صدري؟ كنت أشعر بضيق، إني أشعر براحة وطمأنينة عجيبة. إن هذا الضيق قد ذهب إلى غير رجعة. إني أمازح الأخوة. الله أكبر، لقد ذهب الضيق. إن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيفما شاء. اللهم لك الحمد. انطلقت إلى كبينتي، دخلت وأيقظت رفيقي. قم يا أخي قم. أيقظته: اخرج من هذه الكبينة حتى نرى ماذا يحدث. خرج رفيقي من الكبينة، وفارقته في تلك الأمواج البشرية،
ولم أشاهده حتى هذه اللحظة. نعم، ذهب في تلك الأمواج، خرجت أيضا أتنقل، يشتد الكرب بالناس، البرد قارس، الرياح عاتية، الليلة مظلمة، الأمواج عاتية، البحر شديد الموج، الدخان يخرج بكثافة من السفينة تميل، يشتد البكاء، يشتد الصراخ، يشتد العويل. الله أكبر، إنها الابتلاء، إنه الابتلاء، إنها المصيبة، سماها ربي مصيبة. نعم، والذين إذا أصابتهم مصيبة فهي مصيبة، نعم، ولكنها مصيبة في وسط اليم، نار وسماء، نار وماء ودخان كثيف. أين تذهب؟ تميل السفينة بقوة، يشتد الصراخ والبكاء والعويل، يشتد الدعاء. أتنقل بين الناس، أذكر نفسي وإياهم، يا إخوة والله إنها الشهادة. نجد بعضهم من شدة الكرب قد غفل قلبه، ينادي على الجمادات: أين أنت يا بلادي؟ أين أنت يا طائرات بلادي؟ أين أنت يا فلان؟ ينادي المسؤول. سبحان الله، إنها الغفلة، إنه الران، إنه الابتلاء، إنها الغفلة. المصيبة تبين حقيقة القلوب ليميز الله الخبيث من الطيب. كيف تنسى القريب؟ كيف تنسى القريب وتنادي البعيد؟ إنها والله المصيبة أشد من مصيبة الحريق، وأشد من مصيبة الموت، وأشد من مصيبة الغرق. أن تغفل عن الله، أن تغفل عن الله القريب الذي يقول: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. لماذا قريب؟ أجيب دعوة الداعي إذا دعان. لماذا قريب؟ أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي لعلهم يرشدون. إنها الغفلة تنادي على المسؤول، المسؤول نائم، نحن في منتصف الليل، تنادي على المسؤول، لم يبلغه الخبر أنك سفينتك تحترق، لم يبلغه ما أنت فيه من بلاء. تنادي على الجمادات: ماذا تفعل لك بلادك؟ ماذا تفعل لك طائرات بلادك؟ تنادي الغافل، تنادي الغافل، وتنادي النائم، وتنسى الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. تنادي الذي لا يملك من أمره شيء ولا يملك لك شيء، وتنسى الذي يقول للشيء كن فيكون. ولكنها يا إخوة حقيقة البلاء، حقيقة الابتلاء. إنه الران، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. في هذه اللحظات يا إخوة تتبين حقيقة المصلي من المتصلي، تبين حقيقة الذي اتصل بالله سبحانه وتعالى يناجي ربه في صلاته، وبين الذي يؤديها وهو لاه غافل. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نعم، إنها المصيبة. أتنقل بين الإخوة، وبينما أنا أتنقل والسفينة تميل إذ بي ألتقي بأخ معه 3 شبان كالأقمار. سلمت عليه، عرفته بنفسي وعرفني بنفسه. قال: أنا فلان القحطاني من مكة. حياك الله وبياك يا أخي. هؤلاء أبناءك؟ هؤلاء الشباب معك؟ قال: نعم، هذا ابني فلان وابني فلان وابني فلان. لماذا تأخذهم إلى مصر في هذا السن؟ قال: يا شيخ،
أنا متزوج من مصرية وعندي منها بنيات، وأخذتهم ليشاهدوا أخواتهم من الزوجة الأخرى. جزاك الله خيرا يا أخي. نعم، على الآباء المعددين في الزوجات أن يجمعوا بين أبنائهم من الزوجات المتعددة في العطلات، وأن يقوموا بالرحلات معهم ليؤلفوا بين قلوبهم. جزاك الله خيرا. قال يا أبا عامر خذ رقم هاتفي. أعطيته رقم الهاتف، ثم قال خذ رقم هاتفي أكتب رقم الهاتف. وبينما أنا أكتب إذ به يا أبا عامر إذا أضعت الرقم تجدني بين الركن اليماني والحجر الأسود أصلي على الزولية الأولى. الله أكبر. ما أعظم المكان الذي يؤدي فيه الصلاة. جزاك الله خيرا يا أخي. يقول أحد الإخوة في القصة في أبيات على لساني: سافرت من أجل الذي أبكاني أرجو بذلك جنة الرضوان، لكن صدري ضائق بهمومه ما كان منشرحا إلى الطيران. ودعت أهلي موصيا ومؤكدا كونوا جميعا في رضا الرحمن. غالبت نفسي للذهاب مسلما بقضاء ربي مالك الأكوان. في الفلك صارت صحبة ومودة بيني وبين مسافر قحطاني. أوصى إلي إذا أردت لقاءه سأجده بين مجامع الأركان. من ساعتين من المسير تصاعدت في فلكنا سحب من الدخان. الفلك يشتعل اللهيب بجوفها خطر يداهمنا من النيران. كم يا إخوان الساعة الآن؟ قالوا 12:10 ليلا. لم أصلي الوتر. لا بد أن أصلي الوتر. إنها السنن التي لا تترك لا في سفر ولا في حضر. نعم، إنها السنن التي يجب أن نحافظ عليها في السفر والحضر. أولها الوتر، فإن الله وتر يحب الوتر. الثانية سنة الضحى، 2 أو 4 أو 6 بعد أن ترتفع الشمس مقدار نخلة حتى قبيل الزوال، صدقة عن كل سلام في جسدك. السنة الثالثة ربيبة الفجر، 2 خفيفتين بعد الأذان وقبل الإقامة. تقول أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها: والله ما أدري من خفتها أقرأ فيها صلى الله عليه وسلم بأم الكتاب أم لم يقرأ، ولكنه صلى الله عليه وآله وسلم أتم الناس لصلاته. كان يقرأ في الأولى بأم الكتاب وقل يا أيها الكافرون، وفي الثانية بأم الكتاب وقل هو الله أحد، وأحيانا بغيرها. قلت لا بد أن أصلي الوتر. انطلقت إلى كبينتي، السفينة تميل بقوة. دخلت إلى الكبينة، دخلت إلى دورة المياه، فوجئت بالدخان الكثيف يخرج في الكبينة، وقد جاء الملاحون وفتحوا دش الماء ليهبط هذا الدخان، ولكن لا فائدة. قلت لا بد أن أتوضأ. توضأت بسرعة، وفي الكبينة صليت الوتر 1 ثم لما شاهدت ذاك الدخان أمسكت بشماغي ورميته، وأمسكت بنظارتي ورميتها. أخذت هاتفي من على السرير ووضعته في جيبي. أخذت سترة نجاة من أسفل السرير وحملتها في يدي. أنا لا أجيد السباحة ولا أعرف السباحة، ولكني أخذت السترة وهممت بالخروج،
فإذا بصوت المكبرات الخارجية، فإذا بصوت المكبرات الداخلية تنطلق على الطبيب التواجد أسفل السفينة، على الناس الخروج لجهة اليسار من السفينة. عليكم باستخدام الماء المالح لإطفاء الحريق. اشتد الكرب بالناس. كيف تخرج النسوة والأطفال وكبار السن في هذا البرد القارس، في هذه الرياح العاتية الباردة، في ظلمة الليل؟ اشتد الكرب بالناس. شاهدت الممرضة وهي تطرق على باب الطبيب، عليها من الخوف والهلع والفزع ما الله به عليم، ينبئ عنها حالها. خرجت ميمما جهة اليسار كما وجه المنادي. الزحام شديد، الكرب اشتد بالناس، البلاء اشتد بالناس. نسمع من ينادي بحياة النبي. أين النبي؟ أحي النبي؟ حياة النبي؟ هل النبي حي يا أخوان ليدعو أحد بحياته؟ النبي مات بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم. يا أخي النبي مات، لكن الله حي لا يموت. الجوا إلى الله سبحانه وتعالى. نسمع والعياذ بالله من يعتب على الله والعياذ بالله. لماذا يا ربي تفعل هذا؟ أعوذ بالله من الضلال بعد الهدى. أيسأل الله عما يفعل؟ إنها والله المصيبة. يقول الحق تبارك وتعالى: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. نناشد الناس يا أخوان الجوا إلى الله سبحانه وتعالى، فإنه قريب منا سبحانه وتعالى. إن رحمة الله قريب من المحسنين، فلنحسن بالله الظن. نعم، فلنحسن بالله الظن، إن الله قريب من المحسنين. نسمع من يسب ويلعن والعياذ بالله، يسب المسؤول الفلاني وفلان. هل بقي في صحيفتك ما تسجل من سيئات؟ سبحان الله، قد تموت بعد لحظات. هل بقي في الصحيفة أن تسجل فيها سبا ولعنا على فلان وفلان؟ الله أكبر. إنها المصيبة، إنها البلية، إنها حقيقة القلوب. أتنقل بين الإخوة فإذا ببعض الملاحين: يا شيخ لماذا تحمل هذه السترة؟ وأنت يا فلان لماذا تلبس هذه السترة؟ الله أكبر. هذه السترة سبب. السترة لا تنقذ أحد، والسباحة لا تنقذ أحد، والدواء لا يشفي أحد، والطبيب لا يشفي أحد. من الذي ينقذ؟ من الذي يشفي؟ من الذي يعافي المريض؟ لا بد أن نفرق بين السبب والمسبب. قالوا: يا شيخ أنت خوفت الناس. سبحان الله، إنها العبارات تقلب. نحن الذي خوفنا الناس أم هذا الحريق وهذا الدخان وميلان السفينة؟ يا أخي هذه سبب من الأسباب، لقد أخذ بها الأنبياء. نعم، وأخذ بها نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أخذ بالأسباب لما أمره الله سبحانه وتعالى بالهجرة من مكة إلى المدينة. أين تقع المدينة من مكة؟ تقع في الشمال، لكنه ذهب إلى الجنوب، وهذا من الأخذ بالأسباب. واختبأ في الغار 3 أيام، وهذا من الأخذ بالأسباب. وغير الطريقة المعتادة، وهذا من الأخذ بالأسباب. واتخذ دليل يدله على الطريق، وهذا من الأخذ بالأسباب. ونحن والأمر كذلك، نقتدي بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونأخذ هذه السترة لنأخذ بالأسباب. قال: لا يا شيخ
أنتم خوفتوا الناس، لا بد أن تأتي بالسترة، خذها يا أخي. والله الذي لا إله إلا هو ناديت، والله الذي لا إله إلا هو من كتب الله عليه الموت والله ليموتن، والله ليموتن لو اتخذ من الأسباب ما اتخذ، ومن كتب الله عليه الحياة والله ليحيين لو اجتمعت عليه الخطوب من كل حدب وصوب. إنها العقيدة. نعم نعم، من كتب الله عليه الحياة والله ليحيين، ومن كتب الله عليه الموت والله ليموتن لو اتخذ من الأسباب ما اتخذ. انطلقت أذكر الناس، ناديت أيها الإخوة إن الله سبحانه وتعالى يرانا ويعلم حالنا وحاجتنا، يرى النملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة الملساء ويعلم حالها وحاجتها. الجأوا إلى الله. اشتد الكرب بالناس، النسوة يبكين، الأطفال يتعلقون في صدور أمهاتهم يبكون، يا ماما ماذا يحدث؟ لا تستطيع المسكينة أن تجيب أطفالها إلا بدموع حارة على وجنتيها. ودعها المحرم على أمل أن تصل وتتصل به أو يتصل بها، ولكن وقعت المصيبة. نعم وقعت المصيبة. من يساعدها؟ من يأتي لها بالستر؟ من يلبس الأطفال معها الستر؟ من يخفف عنها هذه المصيبة؟ وهنا أيها الإخوة تأتي حكمة الشارع بألا تسافر المرأة بدون محرم. نعم، بألا تسافر المرأة بدون محرم. اشتد الكرب، تميل السفينة، يخرج دخان لا تكاد ترى يدك، سقط بعض الناس مغشيا عليه، ينادوا على الطبيب لكن لا فائدة. إذا بصافرة الإنذار المتقطعة تنطلق. الله أكبر، لقد اشتد الكرب ودنا الأجل واشتد البلاء، ظلمة ليل، أمواج عاتية، مصيبة حاصلة واقعة، نار تشتعل، دخان كثير، سفينة تغرق، برد قارس، ليل مظلم. اشتد البكاء والدعاء، اختلط البكاء بالدعاء. ناديت في الناس ونادى بعض الإخوة: يا إخوان، تذكروا أصحاب الغار الثلاثة حينما دخلوا في الغار وانطبقت عليهم الصخرة ولجأوا إلى الله بأرجاء أعمالهم، فكل منا يبحث عن خبيئة خبأها بينه وبين ربه ليلجأ إلى الله بهذه الخبيئة، ليدعو الله بهذه الخبيئة الذي خبأها بينه وبين ربه، ليلجأ إلى الله تبارك وتعالى أن يخفف عنا هذه المصيبة. نادينا في الناس، أتنقل فإذا بصوت المكبرات الخارجية على الناس التوجه لظهر السفينة. بدأت السيارات تنفجر، وبدأت سخانات السفينة تنفجر، بدأ القائمون على إطفاء الحريق يفرون، احترق بعضهم، انصهرت أجسادهم، احترقت أيديهم وأرجلهم، فر بعضهم هاربين، تركوا الأمر على ما يقدره الله سبحانه وتعالى. إنه الابتلاء، نعم إنه الابتلاء. خرجوا، وجدت بعضهم وقد احترقت رجله، سألته ما الأمر؟ قال لم نستطيع أن نفعل شيء. انطلقت أتنقل بسرعة بين الناس، زحام شديد، أطفال ورجال شيب وشباب يبكون، بعضهم وبعضهم ينادي بالدعاء، وبعضهم قد فقد عقله، أصبح يهدي بما لا يعرف، يهرش بما لا يعرف، يقول كلمات والعياذ بالله لا أستطيع أن أتلفظ بها. إنها القلوب،
طبع على العقول وتكلمت القلوب وأخرجت حقائقها وضغائنها. اشتد الكرب، أتنقل فإذا هذا الأخ من مكة ومعه مجموعة من الشباب وأبنائه. مكثت عندهم، ذكرت نفسي وإياهم، أشعر والله بطمأنينة عجيبة وراحة في صدري. أردت أن أذهب فأمسك بكتفي: يا شيخ والله لن تتركنا. يا رجل أذهب لغيرك وآتيك، إني أتنقل في السفينة أتكلم مع الناس. قال: والله يا شيخ ما تتركنا. استسلمت للرجل، بقيت عنده، أخذنا نتجاذب في الحديث: كم الساعة؟ قالوا 12:15. يا إخوان، ما هي إلا 10 دقائق إلا وسفينتنا كلها تنقلب على جنبها. لقد انهارت السفينة، أصبح البشر كلهم على أكوام مكدسة بعضهم فوق بعض، رجالهم ونساءهم. حاجز السفينة في الكورنيش مثل هذا الحاجز يمسك به بعض الناس، وبعضهم يمسك في الآخر سلسلة بشرية. ظهرت رائحة الشواء، يرمون بأنفسهم إلى اليم. الرجل يرمي بزوجته وبنياته، المرأة تقفز وترمي بنفسها. إنها السفينة التي كانوا يتسابقون إليها، الآن يفرون منها. الله أكبر، التي كانوا يتسابقون كل يريد أن يركب أولا، الآن يفرون منها. لقد ظاهرت رائحة الشواء، احترقت أجساد الناس في تلك اللحظة. رجل يرمي بزوجته، ورجل يرمي بابنتاه، ابنه يمسك بالحاجز يقول: يا أبي اصعد على ظهري، اصعد على ظهري، ارمي بنفسك، النار تدركنا، يا أبي السفينة تغرق. الأب يقول: يا بني أدرك أمك وأختاك، أدرك أمك وأختاك. الأب يريد أن ينجو ابنه، والابن يريد أن ينجو أباه، كل يريد أن يؤثر الآخر، لكن الأب يصرخ في ابنه: اسمع الكلام، أدرك أمك وأختاك. رمى الشاب بنفسه إلى اليم، إلى ظلمة البحر، إلى الأمواج العاتية، إلى حوت البحر، إلى البرد القارس. رمى الناس بأنفسهم وأبنائهم. احترق بعض الناس. في تلك اللحظة لم ألوي على شيء، انطلقت مسرعا إلى أعلى مكان في السفينة. كل شيء يتكسر، كل شيء يهوي أمامي، براميل حديد خشب، كل شيء يتساقط. انطلقت فوجدت الكابينة العليا التي تخرج منها السارية. قفزت، كنت كلما أهرول يمنه يهرول الناس خلفي، أهرول يسره يهرول الناس خلفي. قفزت فمسكت بسطح تلك الكابينة، صعدت إلى أعلى مكان، نظرت في اليم، ظلمة ليل، ظلمة بحر. رميت نفسي في تلك اللحظة، لا ألوي على شيء، نفر من قدر الله إلى قدر الله. إنها اللحظة التي فقدت فيها الشعور. أريد أن أصل إلى الماء، أريد أن أصل إلى الماء، لكني متى أصل إلى الماء؟ عندها ألقيت نفسي في ظلمة، لم أدري أين أنا وأين مكاني. متى أصل إلى الماء؟ إنها تلك اللحظة التي يقول الله تبارك وتعالى فيها: يوم يفر المرء من أخيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. في تلك اللحظة لا ألوي على أحد ولا أتكلم مع أحد، بل أريد أن أخرج من هذه السفينة. رميت نفسي من أعلى مكان في السفينة. متى أصل إلى الماء؟ متى أصل إلى الماء؟ فإذا صوت يناديني: يا شامان انقذني، يا شامان انقذني. فكأن هذا الصوت رفع غشاوة عن عيني، وكأني استيقظت من تلك اللحظات. أين أنا؟ أين مكاني؟ لم أصل إلى الماء، فنظرت حولي فإذا أنا لم أسقط في الماء، سقطت في وسط قارب مطاطي. من أين جاء هذا القارب؟ الله أكبر! شعرت بنفسي بالطمأنينة والراحة، وأني سأنجو بإذن الله. إنها النعمة، إنها الرحمة المسداة من رب الأرض والسماوات. يممت ذاك الصوت، نظرت فإذا أخي القحطاني
وأبناءه وكثير من الناس رؤوسهم في الهواء وأجسامهم في الماء يلطمهم الموج، وبعض الجثث قد انتشرت. يرمي بنفسه من أعلى، لم يجيد ربط السترة. كنت قد لبست سترة، في ذاك الوقت وجدتها ملقاة فيها صافرة وفيها كشاف. جذبت أخي من مكة وجذبنا أبناءه وجذبنا كثيرا من الناس. التفت إلى الجانب الآخر وجذبت رجل مصري: يا شيخ يا شيخ انقذني. جذبته من كتفه الأيسر، صرخ: كتفي مكسور كتفي مكسور. اجذبني من الكتف الآخر، يبدو أن سقط عليه شيء. جذبته من كتفه الأيسر، صعدت به إلى القارب. يناديني رجل في آخر القارب: يا شيخ، القارب لا يأخذ إلا 8 أو 10. ومن ينقذ هؤلاء الذين يتصارخون ويتضاغون؟ تلطم بهم الأمواج. لقد اختار ربي من اختار من الشهداء، فهو سبحانه القائل: ويتخذ منكم شهداء. لقد ذهب أكثر من 700 نسمة، اجتمع عليهم الغرق والحرق، غاصت بهم السفينة. وبينما نحن نجذب من هؤلاء وضعنا في القارب ما يقارب 50، حتى لم يبقى مكانا لقدمي يزاحموها، إذ برجل يصرخ: السارية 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 ستغرقنا. فإذا بالسارية تهوي تريد أن تضغط على القارب وتغوص به في قاع اليم، فتنبه لها ذاك الرجل فأمسك بها بعض الإخوة ودفعوا بقوة، فانطلق قاربنا بعيدا عن السفينة. حفظنا الله من كل شيء كان يتساقط، لم يسقط على رؤوسنا شيء من تلك السفينة. الحمد لله. ذهبت بنا الأمواج بعيدا، ظلمة ليل. بعض الناس يمسكون في القارب ينادون: أنقذونا. لم يبق معنا مكان، لم نجد مكان نضع فيه. الأمواج تلطمهم، مرة في قمة جبل من الموج، ومرة في وادي سحيق يلتحفنا الموج. تقيأنا كل ما في أمعائنا. يناديني الأخ القحطاني: يا شامان، أين ابني فلان وأين ابني فلان؟ يا أخي اطمئن، هذا فلان وهذا فلان، اطمئن. ثم يسكت. أين نحن الآن؟ هل ترى النجوم؟ أي نجوم وأي أقمار الآن يا أخي؟ لله الأمر من قبل ومن بعد. استسلموا لأمر الله سبحانه وتعالى. ثم يناديني من شدة البرد: هل معك شماغ يا شامان؟ قلت: يا أخي تركته في السفينة. الأمواج تلطم بنا ساعة، ساعتان، 3. لقد مات المعلقون في القارب، ماتوا رابطون أنفسهم من شدة البرد وصفع الأمواج الآتية. لم يأتي إنقاذ. نعم، استمر الحال، إذ بعض الناس ينادي معنا ويسب. قلت: لا مكان للسب في هذا المكان، لا تسب في هذا المكان أيها الإخوة. إن الله يرانا ويعلم حالنا. الجوا إلى الله. الله جل وعلا ينزل في الثلث الأخير من الليل إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، فيقول: هل من داع فأجبه، هل من مستغفر فأغفر له. الجوا إلى الله. تلمسوا رحمة الله في ظلمة الليل، تلمسوا رحمة الله في شدة الموج، تلمسوا رحمة الله، تلمسوا رحمة الله في الأمواج العاتية، حتى لا تخرج عليكم أسواك القرش وتلتهمكم. تلمسوا رحمة الله في هذه الأمواج العاتية، تلمسوا رحمة الله في كل حركة وفي كل سكنة، فإن رحمة الله قريب من المحسنين. استمر الأمر. الماء يملأ قاربنا. يا إخوة انضحوا الماء، انضحوا الماء، سنغرق جميعا. لكن لا فائدة. ظهر الصبح، تذكرت أني لا زلت على وضوء الوتر، قمت أؤذن بأعلى صوتي لصلاة الفجر، ثم صليت إيماء برأسي. لا تسألوني إلى أي جهة توجهت، فأينما تولوا فثم وجه الله. ناداني الأخ من مكة: يا شامان صليت؟ قلت: نعم. ألم تسمع الأذان؟ لماذا لم تصلي؟ قال: أصلي الآن، أصلي الآن.
أسمعه يتمتم بالصلاة، لم أسمع أحد يصلي في هذا القارب غيري وغيره. ظهر الصبح جدا فإذا بقويرب يمسك بقاربنا، لم أشاهده قبل، فيه بعض النسوة والبنيات ومعهم رجلان ينضحون الماء من قاربهم يستأنسون بنا. يا إخوة انضحوا الماء، لكن لا فائدة. ما أن ظهرت شمس يوم الجمعة 4 محرم إلا وقد يأس منا قاربنا كما يأست عبارة السلام. حملتموني فوق طاقتي، لم تنضحوا الماء، لم تساعدوني على أنفسكم، فانقلب قاربنا رأسا على عقب، فهوينا في اليم. ألقيت نفسي بعيدا، أصبح بقية القارب كالغنيمة، يدعس بعضهم على بعض، كل يريد أن يصل إلى سطح الماء ليشم رائحة الحياة، ليشم رائحة الحياة بنسمة هواء يستنشقها. أصبح بعضهم يتخذ بعض متكئا. أخذتني الأمواج لا أجيد السباحة، إذ بي ملقى على ظهري، الماء يدخل في أنفي وفي فمي، أتقيأ، يكاد جرح يحدث في حلقي، إذ بالأخ من مكة يناديني: يا شامان انقذني. قلت: لا أجيد السباحة يا أخي، أخذتني الأمواج. دبر نفسك. أسمع ابنه ينادي: يا بوي. وفارق الحياة في تلك اللحظات. نعم، علمت فيما بعد أنه مات يوم الجمعة صباحا بعد أن أدى صلاة الفجر معي في القارب. أخبروني أنه كان صائما يوم الخميس وأفطر على ظهر السفينة. نعم، ودعنا وودع أبناءه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبله شهيدا، وكل من مات في هذه السفينة. أخذتني الأمواج وحيدا على ظهري، تصفع في الأمواج، لا أعرف أن أسبح. انعقد لساني على كلمة واحدة: دعاء يونس عليه السلام: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، أستغفرك وأتوب إليك. هذه الكلمة انعقد عليها لساني، ولكني والله أشعر براحة. برد قارس تيبست أطرافي وجسمي، أحرك أطرافي أسمع لها طقطقة كأني أكسر عصي، أخشى أن لا يصل الدم إلى أطرافي فأصاب بشلل. استمر بي الحال، هداني ربي أن أستخدم يدي اليسرى للتنفس وأنا ملقى على ظهري. ساعة، ساعتان، لم يأتي إنقاذ. وبينما أنا كذلك في 10 أو 10:10، فإذا بقوير من مقلوب هناك. قلت أقترب منه لعلهم يرفعوني معهم على ظهر هذا القارب، أو يأتي إنقاذ أكون قريبا منهم. أدف الماء بيدي اليمنى ويدي خاصة للتنفس اليسرى، حتى اقتربت منهم. نسوة ورجال تعصفهم الريح والأمواج، البرد القارس والموج والماء البارد. امرأة تمسك بغلامها متمسكة بيدها، ويدها الأخرى تمسك بغلام لها، تصارع الموت وتصارع الموج وتتمسك بغلامها. الله أكبر. اقتربت منهم، سلمت عليهم، أشاروا إلي، حالهم ميؤوس منه، لم يمد أحد منهم يده إلي ولم يقل تعال معنا. بقيت على حالي، ولكن الموج آذاني بهذا القارب، يرفع الموج ويضربني به، يكاد يغرقني. آثرت أن أبتعد، آثرت أن أترك نفسي للأمواج وأبتعد. بذلت جهدا وأنا أكون قريبا، وبينما أنا على مسافة إذ بموجة عظيمة ترفع القارب وتخفضه، فإذا بالغلام يسقط من يد أمه. المرأة تولول: ولدي ولدي ولدي. تمسكت به ما يقارب 10 ساعات، والآن جاءت لحظة الفراق. سقط الغلام في اليم، سقط الغلام في اليم، سقط الغلام في اليم. من معها يا امرأة؟ اصبري اصبري اصبري. لقد ابتلعه اليم، والمرأة تصرخ
وتبكي ابنها، ولكن لا مجيب ولا منقذ. يقول في أبيات: شاهدت طفلا عالقا مع أمه، شاهدت طفلا عالقا مع أمه والموج يخطفه من الأحضان، شاهدت طفلا عالقا مع أمه والموت يخطفه من الأحضان، والأم تبكي من فراق حبيبها، والأم تبكي من فراق حبيبها، فقد الأحبة زاد من أشجاني، فقد الأحبة زاد من أشجاني. أيها الإخوة، شاهدت ذاك المشهد والطفل يسقط من يد أمه، والمرأة تولول على ابنها بعد أن احتفظت به ما يقارب 10 ساعات من أن انقلبت السفينة وغرقت. ولكن لحظة الفراق حانت. نعم، غاص الغلام في اليم، مات أمام عيني والدته، لم تستطع أن تفعل له شيئا، ولا من معها استطاعوا أن يساعدوها. أثر في ذاك المنظر، آثرت أن أبتعد، ابتعدت، تركت نفسي للأمواج، ظهري للماء ووجهي للسماء. مر في قمة جبل، ومر في وادي سحيق، ومر يلتحفني الماء. وبينما أنا كذلك إذ رفعتني موجة ونظرت إلى السماء، فإذا قد الشمس زالت من مكانها من كبد السماء، فقلت: لقد دخلت صلاة الظهر يا أبا عامر، قد تأتي المنية. قمت أؤذن وأنا ملقى على ظهري، ثم صليت الظهر والعصر جمعا وقصرا إيماء برأسي. قلت: لعل المنية تأتي بعد لحظات. الحمد لله، تذكرت أني أقرأ سورة تبارك كل يوم، ومن أسمائها المنجية. هيا يا أبا عامر، أحاول أن أقرأ سورة تبارك. نعم أحاول، أتلعثم، الماء يدخل في فمي وأنفي، أكملتها فيها شيء من التلعثم، لكن هذه استطاعتي، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. جاء الشيطان يقول: يا أبا عامر، اليوم المصريين عندهم كرة قدم، مهم فاضيين لك. سبحان الله، يوسوس في نفسي: اليوم المصريين مهم فاضيين لك، كأنه يعلقني والعياذ بالله بالبشر وينسيني رب البشر. أعوذ بالله، والله لن ينفعني أحد من البشر إلا أن يسخره الله لي. نعم، لقد سخر الله البحر لموسى وهو جنين، والله سبحانه وتعالى يقول لأمه: إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. وسخر البحر لموسى وهو نبي، فقلنا: اضرب بعصاك البحر فانفرق وكان كل فرق كالطود العظيم. وسخر النار لإبراهيم: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. يريد الشيطان أن يعلقني بالبشر، إنها لحظة العقيدة ولحظة الابتلاء، فتعوذت منه. أعوذ بالله منك، أعوذ بالله منك. سفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ركب البحر في سفينة، فانكسرت سفينتهم، فتعلق في لوح، فأخذته الأمواج إلى جزيرة من الجزر، لا يستدل الطريق أين يذهب، فإذا بأسد يخرج على سفينة. لقد شعر سفينة أن الأسد آكله لا محالة، فنادى سفينة: أيها الأسد، أيها الهزبر، ألم تعلم أني صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فإذا بالأسد يضع ذيله بين فخذيه ويربض على بطنه ويهمهم لسفينة ويزحف حتى يصبح أمام سفينة، ثم يقوم الأسد ويضع ذيله بين فخذيه
ويلتفت إلى سفينة ويهمهم له أن اتبعني، ويسير الأسد في الغابة في الجزيرة، ويسير سفينة خلفه حتى يخرجه الأسد ويدله على الطريق. من الذي سخر لسفينة هذا؟ إنه الله. ويريد الشيطان أن يعلقني بالبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تعوذت من الشيطان، أخذتني الأمواج، تذكرت ابني وتذكرت شقيقي، فناديت بصوت عال كأني أعطي نفسي قوة: يا عامر يا ولدي، إن والدك حي لم يمت، لا زال يصارع الأمواج. يا شقيقي، إن شقيقك حي لم يمت، لا زال يصارع الأمواج. اطمئنوا. لا تسألوني لماذا، ولكن هذا الذي حدث. أخذتني الأمواج، مرة تغوص بي الأمواج وأختفي، ومرة ظاهرا، وكلما استشعرت موجة أغلقت أنفي وفمي، فإذا بالشمس مالت العصر. الله أكبر يا أبا عامر، اليوم الجمعة، وقد بلغنا عن حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أن يوم الجمعة ساعة إجابة. فقلت في نفسي: اللهم اجعلها هذه الساعة، اللهم اجعلها هذه الساعة، اللهم عجل لنا فيها بالفرج وعجل لنا فيها بالإنقاذ. فما كانت إلا لحظات إلا وبالطائرات تحوم فوق رأسي. الله أكبر، هذه بوادر الإنقاذ. قمت ألوح لهم بيدي اليسرى ويدي اليمنى للتنفس، طائرتان هليكوبتر وطائرة عادية، وأشر لهم بيدي وأنا وسط الأمواج. هل يشاهدونني؟ أين الصافرة؟ أين الصافرة في السترة؟ أريد أن أصفر للطائرات لعلها تراني وتسمعني. هل تسمعني الطائرات إذا صفرت لها؟ وهل يجوز أن أصفر لها؟ سأذكر لكم قصتان. نعم، أول هذه القصص لما أمر الله الخليل إبراهيم عليه السلام أن يبني البيت وإسماعيل، فلما أتم البيت أمر الله الخليل أن يؤذن في الناس: يا إبراهيم أذن في الناس بالحج. قال: يا ربي، جبال، من يسمعني؟ لا توجد إلا جبال، صوتي يبلغ من؟ لا توجد مكبرات صوت ولا ستلايت ولا غيره. يا ربي، قال: يا إبراهيم أذن في الناس. يا ربي، ما يبلغ صوتي أحد. يا إبراهيم أذن، وعلينا أن نبلغهم. فيصعد إبراهيم الجبل: أيها الناس، إن الله كتب عليكم الحج إلى هذا البيت فحجوا. فسمعت النطف في ظهور آبائها. من أسمعهم؟ إنه الله. وقصة أخرى أيضا يوم الجمعة، وأنا يوم الجمعة، ومن على منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومن الملهم عمر الفاروق رضي الله عنه وأرضاه يخطبه الصحابة والتابعين من على منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإذا به يتوقف فجأة ثم ينادي بصوت مرتفع: يا سارية الجبل، يا سارية الجبل. من هو سارية؟ وأين هو سارية؟ سارية قائد من قادة المسلمين، معه جيش من جيوش المسلمين في بلاد فارس ينشرون الإسلام هناك. استشعر الملهم عمر الخطر الذي يداهم جيش المسلمين وقائدهم، فنادى وهو على المنبر، فسمع سارية الصوت مسيرة شهرين عن المدينة، وسمع الجند صوت عمر وهو ينادي، فلجأوا إلى الله وجعلوا ظهورهم إلى الجبل، فنصرهم الله وسجلوا ذاك التاريخ وذاك اليوم: يا أمير المؤمنين، لقد سمعنا صوتك يوم كذا وكذا وأنت تنادي يا سارية الجبل، يا سارية الجبل. من الذي أوصل صوت عمر إلى سارية وجند المسلمين؟ إنه الله.
وأنا أريد أن أصفر للطائرات. تسمعني ما تسمعني هذا ليس شأني، أنا مقتدي، أنا متبع وليس مبتدع. لكن الصافرة أبحث عنها في وسط الأمواج، لكنها عاندتني واختفت عني، لم أجدها. رفعتني موجة عالية، جاءت مني نظرة فإذا سفينة كبيرة هناك، الله أكبر، إنها سفينة الإنقاذ. هيا يا أبا عامر، اقترب منها، أدف الماء قدمي أمامي، أنظر إلى السفينة، أدف الماء، أقترب منهم، أسمع أصواتهم وأشر لهم بيدي. يقول لي واحد: يا شيخ أنت بتسبح غلط. قلت: كيف يا أخي بسبح غلط؟ قال لي: اللي بيسبح على ظهره يا شيخ بيسبح راسها هناك، وأنت بتسبح كذا رجولك قدامك. قلت: والله يا أخي هذا اللي أعرفه، هذا اللي صار في ذاك الوقت، الحمد لله، هذا اللي أنا جاء في بالي ذاك الوقت، وأسبح بهذه الطريقة. لكني أسمع أصواتهم وأشر لهم يبتعدوا، مرة 2 3، ما عندهم سالفة، لله الأمر من قبل ومن بعد، أبذل جهد ما فيه. الشمس قرص أحمر، يا رب يا رب يا رب، غابت الشمس، أشد على نفسي، حرق أطرافي، أسمع طقطقة، الدم يكاد يسير فيها من شدة البرد وشدة الأمواج. ليلة باردة وظلمة ليل وأمواج عاتية. هيا يا أبا عامر، أين الكشاف؟ هذا الكشاف ضويته والطيارات تمر، وأشر للطيارات بالكشاف. غابت الشمس، ما تذكرت الكشاف إلا بعد أن غابت الشمس. تمر الطائرات، هل شاهدوني؟ الله أعلم. وبينما أنا كذلك إذا بالصافرة طافية عند أنفي، أمسكتها: أين أنت من العصر؟ أبحث عنك، لقد اختبأت عني طويلا. مسكتها مع الكشاف بقوة حتى لا تهرب مرة ثانية. نعم، جاءت في هذه الفرصة. أذكر في تلك الأفمات: مستلقيا فوق المياه موجها، مستلقيا فوق المياه موجها، وجهي لمن يسعى له الثقلان. الطائرات أرى تحلق فوقنا، الطائرات أرى تحلق فوقنا، رباه هل حقا يرون مكاني، رباه هل حقا يرون مكاني. صليت كل فريضة مع أختها، والقلب منشرحا لها وجناني. هي سورة الملك التي أعتادها، هي سورة الملك التي أعتادها، حانت قراءتها بكل كياني، حانت قراءتها بكل كياني. وبينما أنا والطائرات تمر، فإذا بصوت صافرة أسمعه، فقلت أيضا أنا معي صافرة، من الذي يصفر؟ قمت أصفر بقوة، ثم أنصت، أسمع الصافرة، ثم أصفر أيضا بقوة، أصفر وسط الأمواج، أمواج كالجبال، مرة أظهر ومرة أختفي. وبينما أنا كذلك إذ بقارب ترفعه الموج هناك، واقف فيه 2 إنهم يبحثون عني. قمت أصفر بقوة، يأتوا على الصوت، أصفر لهم هنا حتى شاهدوني كالقشة بين الأمواج، توجهوا إلي، ألقوا إلي الطوق، أمسكت بالحبل، جذبوني إليهم متيبسا كالخشب. مكانك يا شيخ في القارب، مكانك. قلت: إي والله غصب عني مكاني، إني لا أستطيع الحراك. معهم 2 ورجل قد أنقذوهما. انطلقوا بنا سريعا إلى السفينة التي كنت أشاهدها في العصر. انطلقوا من مطلع شمس يوم الجمعة حتى قبيل العشاء، أنقذوني الحمد لله. انطلقوا بنا مسرعين بقاربهم هذا وسط الأمواج العاتية، ورفعونا في تلك السفينة لا نستطيع أن نقف. لفونا ببطاطين، كل منا جنديان يمسكانه حتى لا يسقط. غسلوا وجوهنا بماء دافئ، وجاءوا لنا بمسكنات وشراب ساخن، جزاهم الله خيرا. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. دخلنا في داخل السفينة. اسمك يا شيخ وعنوانك؟ تأخرتم كثيرا، لقد مات كثير من الناس. قلت لهم: أريد أن أصلي. حملاني جنديان إلى دورة المياه، توضأت
وجهوني القبلة، صليت المغرب والعشاء، ثم نمت من آثار التعب والإرهاق، فإذا بي أستيقظ على الآنين والألام، فقمت فإذا بعض الناس يتألمون، هذا مكسور رجله، وهذا محروق ظهره، وهذا مكسور يده، وهذا فيه كذا وهذا فيه كذا. قمت أتلمس عظامي، الله أكبر، لعلي في شيء لم أشعر به، الحمد لله لم يوجد في عظامي آلام. أتلمس جسمي أتبين، والله لم أشاك في جسمي مقدار شوكة، اللهم لك الحمد. أتفقد أغراضي، هذا قلمي في جيبي، وهذا سواكي في جيبي، وهذا جوالي في جيبي، وهذه نقودي كلها، والله لم أفقد منها شيء. الله أكبر، حفظ الله علي جسمي، وحفظ الله علي عقلي، وحفظ الله علي أغراضي كلها، والله لم أفقد شيء. وأعظم حفظ أيها الإخوة أن حفظ الله علي ديني، فصليت كل فريضة في وقتها لم تفتني. الله أكبر يا إخوة، إنها والله المنة، إنها والله الرحمة. تذكرنا بحديث الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم في وصيته للأمة في شخص ابن عباس رضي الله عنهما: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. وفي رواية: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. نعم، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، فله الحمد والمنة. أخرجت نقودي، جففتها، فككت جوالي، مساميره مصديه، قمت نشف فيه ونشف في الشريحة لعلها تصلح. جاءت صلاة الفجر، صليت الفجر، وبينما أنا جالس إذ بشاب يخترق الصفوف إلي، سلم علي، قال: أنا فلان من الطائف، حياك الله وبياك. قلت له: أنا فلان من تبوك. قال: يا شيخ، أخي أصغر مني، لبسنا الستر وتوادعنا إلى اللقاء في الدنيا أو في الآخرة، وألقينا بأنفسنا في اليم. أخي يا شيخ، قلت: والله الذي لا إله إلا هو لينجون أخاك إن شاء الله لتجده حيا. أردت أن أطمن الرجل. قال: يا شيخ، فقدنا كل شيء، السيارة والمال، لم أخرج إلا بهذا الثوب. قلت: يا أخي، انظر إلى هذا وانظر إلى هذا وانظر إلى هذا، هذا مالي والله ما فقدت منه شيء، خذ منه ما تشاء ودع منه ما تشاء، والله لن أتركك حتى تذهب إلى أهلك سالما إن شاء الله. ولما جاء ظهر يوم السبت ونحن لا زلنا في سفينة الإنقاذ في عرض البحر، قمت لصلاة الظهر، خرجت خارج السفينة وصليت الظهر، فنظرت فإذا 3 جثث ملقاة على السفينة. الله أكبر، هؤلاء كانوا معنا أحياء، من أي جنسية هم؟ هل كانت معهم زوجاتهم وأبنائهم؟ من الذي ودعهم؟ أين الأحاسيس والمشاعر التي كانوا يحملونها؟ أين الهدايا التي كانوا يصطحبونها؟ أين الرفقة التي كانت معهم إن كانت هناك رفقة؟ من الذي يستقبلهم؟ هل علم المستقبلون أنهم يستقبلون جثثا هامدة لا حراك فيها ولا أحاسيس ولا مشاعر؟ في تلك اللحظات أخذتني العبرة بكيت يا إخوة. لم أبكي والسفينة تحترق، ولم أبكي وأنا في القارب والأمواج والرياح تعصف بنا وظلمة الليل. لم أبكي حينما انقلب القارب وبقيت على ظهري ما يقارب 12 ساعة. لم أبكي وأنا في ذلك الحال في ظلمة الليل أو سطع الشمس والنهار. لم أبكي والأمواج تعصف بي يمنة ويسرة. لما شاهدت تلك الجثث بكيت. نعم، من أي جنسية هم؟ سبحان الله، ما هو القصد من السفر؟
ما هي النية التي انعقد عليها السفر؟ هل هو السفر واجب أو مستحب أو مباح؟ لا بد أن يعرف الإنسان القصد من السفر، فإن كان واجبا فليسير، إن كان مباحا فليسير، إن كان واجبا فليسير، إن كان محرما فليتوقف وليتق الله سبحانه وتعالى. نعم أيها الإخوة، في تلك اللحظات إذا بصوت هاتف يرن أسرعت إلى أحد المسؤولين، أخذت جهاز، أخرجت شريحة وأدخلت شريحتي، أدخلت الرقم السري، إذا بهاتف يرن مباشرة. سبحان الله، لقد نطق الهاتف، الشريحة جيدة. من أنت؟ من أنت؟ أنت أبا عامر؟ أنت أبا عامر؟ نعم يا أخي أنا أبا عامر. من أنت؟ قال أنا سلامة. قلت سلمك الله. من سلامة؟ قال صديق شقيقك. أنت أبا عامر؟ أنت أبا عامر؟ نعم يا أخي أنا أبا عامر. أين أنت يا رجل؟ نحن نبحث عنك. سبحان الله. يا أخي اطمئنوا، أنا قادم إليكم إلى سفاجة، أنا قادم إليكم إلى سفاجة، لقد حفظ الله علي جسمي ومالي وعقلي. اطمئني والله لم أفقد من مالي شيئا، وحفظ الله علي ديني. في تلك اللحظات كانت الناس على الميناء كالجمع عند الجمرات. شاهدهم مراسل إذاعة الBBC وهم يتحركون ويكلمون، عرف أنهم يتصلوا بواحد من الناجين، فقال لهم هذا من الناجين؟ قالوا نعم، أول مرة يريد أن يأخذ سبق إعلامي. فأخذ منهم الرقم، فإذا بالهاتف يرن مباشرة، أنت على الهواء مباشرة، معك إذاعة الBBC، اذكر اسمك وحدثنا عما حدث. ذكرت اسمي ومنطقتي وتحدثت عن الحدث بإيجاز. كانت الأمطار في منطقة تبوك، والأقارب ذهبوا إلى منطقة الديسة يعرفها كثير من الإخوة، فيها مزارع، وجاء السيل وأخذ أعمدة الكهرباء كلها، ويريدون أن يجدوا خبرا، وقد لا يوجد تلفاز إلا المذياع، فإذا بصوت أبا عامر على إذاعة الBBC يتردد. الله أكبر، لقد وجدوا خبرا عن أبا عامر. تناقت الأنباء. اتصلت في والدتي عمرها فوق 70، والله يا أخوان ما خرجت من بيتي إلا وقد أقبل رأسها ويدها، إنها باب من الجنة. وأريد أن أختم قصتي معكم بقصتان لشابان كانوا معنا. ألقيت كلمة في مسجد الشيخ بن باز رحمه الله بمكة المكرمة، فجاءني رجل يمني يعيش حياته كلها في مكة، فسلم علي وقال يا أبا عامر ابني كان معكم. قلت حدثني من خبره. قال أنهى الدراسة الثانوية هذا العام، وحج هذه السنة، وطاف يوم الأربعاء بالبيت طواف الوداع، أركبته الباص ليسافر إلى مصر ليكمل الدراسة. معه على الهاتف حتى وصل إلى الميناء، حتى انقطع الاتصال. نمت تلك الليلة ليلة الجمعة يا أبا عامر، فإذا بي أرى فيما يرى النائم أن السفينة تحترق وتغرق، وإن ابني ميتا ممددا في مكان. قمت فزعا من الرؤيا، نفثت عن يساري، تعوذت من الشيطان، توضأت وذهبت إلى صلاة الفجر، صليت، تناسيت تلك الرؤيا، ذهبت إلى عملي، صليت الجمعة وعدت إلى بيتي، فتحت المذياع فإذا شريط الأخبار، والأخبار يا أبا عامر تتكلم عن السفينة وأن السفينة غرقت. تذكرت تلك الرؤيا، قمت مسرعا، أجريت الاتصالات، انطلقت إلى مطار الملك عبد العزيز، أول طائرة إلى مصر، ثم طائرة إلى الغردقة، أتنقل من ميناء إلى ميناء، أبحث عن اسم ابني بين الناجين، لم أجد اسم ابني بين الناجين، أنظر إلى المصابين لعله أن يكون بينهم، لم أجد. أتنقل من ثلاجة إلى ثلاجة، ومن مستشفى إلى مستشفى، وبينما أنا كذلك يا أبا عامر إذ بي أرى المكان الذي شاهدته في المنام، أسرعت إليه يا أبا عامر، فإذا ابني ميتا ممددا في نفس المكان.
وجدت ابني في نفس المكان الذي رأيته في الرؤيا، حملته، يسر لنا المسؤولين جزاهم الله خيرا في المملكة، وجدت ضربة أسفل إبطه الأيسر، حملناه إلى مكة، غسلناه بعد 4 أيام والدم ينزف منه كأنه ميت الآن، صلينا عليه في الحرم ودفناه في مكة. نعم، هذا مشهد لشاب. ألقيت كلمة في أحد المحافظات، جاءني رجل طويل وجنتاه محمرتان، قال: يا أبا عامر، ابني كان معكم. قلت: حدثني من خبره. قال: أنهى الدراسة وتعين مدرسا في منطقة، فلما جاءت الإجازة قلت له: يا بني تعال اقضي الأجازة معنا بين أمك وإخوانك. قال: يا أبي، ما معي حق التذكرة والإجازة أسبوع ونريد أن ننتقل من شقة إلى شقة. أراد أن يسوف الشاب ويخفي عن والده، فقال: يا بني، أنا أرسل لك قيمة التذكرة وتعال اقضي الأجازة معنا. ولكن الشاب أراد أن يسافر مع أصدقائه، عصى بابان من أبواب الجنة، أخفى عنهم الحقيقة، عصى بابان من أبواب الجنة أمره الله أن يطيعهما ولكنه عصاهما وأطاع أصدقائه، ذهب معهم في تلك الرحلة، رحلة عبارة السلام. لم يعلم الأب، لم تعلم الأم، لم يعلم الإخوة، لم يعلم أحد من أسرته، ركب مع أصدقائه، لم يخبرهم ولم يستأذن منهم، ركب في تلك السفينة، اشتعلت النار في السفينة، احترقت، غرقت السفينة، مات الشاب في تلك السفينة. قال: يا أبا عامر، يوم السبت ليلة الأحد جاءني الأقارب يجتمعون وأنا لا أعلم، إذ بهم يجتمعون عندي في البيت. قلت: والله إن وراءكم لخبر. قالوا: يا رجل، أنت رجل مؤمن، ابنك الشاب، ابنك البكر فلان في عبارة السلام، كنا قد أمر لنا خادم الحرمين بطائرة من مصر إلى مطار الملك عبد العزيز بجدة. قال: أسرعت إلى المطار فجر الاثنين أنظر في وجوه القادمين لعلي أجد ابني بينهم من الناجين. كان السعوديين ما يقارب 100 ونجا منهم 48، منهم بعضهم مصابين. قال: أنظر في وجوه الناجين والمصابين لم أجد ابني بينهم. انطلقت مسرعا إلى مصر، استأجرت لنا السفارة باصا 30 ساعة من ميناء إلى ميناء، ومن مستشفى إلى مستشفى، ومن ثلاجة إلى ثلاجة. لم أعثر له على جثة. يا أبا عامر، أأبكي يا أبا عامر؟ قلت له: يا أخي ابكي، العين تدمع والقلب يحزن، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، إنا لله وإنا إليه راجعون. نسم عن نفسي يا أخي وأبكي. نظرت في وجهه، وجنتاه محمرتان من شدة البكاء والحزن. ماذا فعل هذا الشاب ببابان من أبواب الجنة؟ فلنتق الله سبحانه وتعالى، فلتتقوا الله أيها الشباب في أبواب الجنة التي منحكم الله إياهما، ولتحذروا عصيانهما، فقد أمر الله بطاعتهما. ولكن ذاك الرجل لم يتحمل تلك المصيبة، وبلغني فيما بعد أنه شنق نفسه ومات، أصيب بحالة نفسية. انظروا ماذا فعل هذا الشاب بباب من أبواب الجنة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعفو عني وعنهم جميعا، وأن يتقبل كل من مات في هذه السفينة شهيدا مات في تلك الرحلة. يا إخوة، أكثر من 1033 نسمة، أكثر من 1033 نسمة. القحطاني مات رحمه الله ونجا أبناؤه 3 والحمد لله. الإخوة 3 من القصيم مات منهم 2، وجدوا جثة أحدهم والآخر لم يجدوا جثته، ونجا منهم 1 فقط. رفيقي في السفينة الذي كان في الكابينة الذي كان معي يبحث عن علاج لأبنائه، لم يجدوا له، وجدوا جثته ميتا، مات هناك في الغربة، مات في البحر، لم يأتي لأبنائه المعاقين بعلاج.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبله شهيدا، وأن يجد أولاده من يتولاهم. نعم أيها الإخوة، الكثير مات في تلك الرحلة. أخ مصري فقد أسرته بأكملها، يعمل في جمعية البر بأملج بمنطقة تبوك، فقد أسرته بأكملها. ابنه في الثالث متوسط مع والدته وأخواته كلهم. لما جاءه الخبر قال يا رب، يا إما أجدهم كلهم ولا ما أجدهم كلهم، وقدر الله أنه يجد جثثهم كلها. والقصص يا إخوة كثير وكثير. أسأل الله تبارك وتعالى الذي أنجاني من هذه الرحلة أن ينجيني وإياكم من النار، وأن يثبتنا وإياكم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. واعلموا رحمني الله وإياكم إن كنت قد نجوت من سفينة السلام فأننا لا زلنا في سفينة الحياة، ننتظر اليوم الذي نخرج من هذه السفينة. فلنعد العدة لذلك اليوم الذي نخرج منه من هذه الحياة الدنيا إلى حياة البرزخ، إلى حياة الحشر، إلى حياة الحشر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتولانا في كل حال. هذا والله أعلى وأعلم، وأشكركم على حسن إنصاتكم، وسامحوني على أن أطلت عليكم. وأشكر الإخوة القائمين على هذا المخيم الجمعون بهذه الوجوه الطيبة التي أسأل الله أن ينفعها بهذا القصص وهذه العبر وهذه الدروس، وأن يجعلها في ميزان حسناتي وحسناتكم والقائمين على هذا الملتقى، وأن يوفقني وإياكم، وأن يكتب خطواتي وخطواتكم، وأن يجمع بيننا في جنة الفردوس الأعلى. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد. قصة نجاة. لا شك أن الإنسان ما زال كما ذكر الشيخ في هذه السفينة يحتاج إلى نجاة، أعظم نجاة أن ينجو الإنسان من عذاب ربه يوم القيامة. شكر الله للشيخ هذه الكلمات وهذه القصة الحقيقية التي ليست هي ضرب من الخيال، وإنما واقع من خلالها أرسل رسائله، فنسأل الله النفع والفائدة. شكر الله لشيخنا ولكم، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوة
تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبهى سياحية، خيمة أبهى دعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.